من بعد امطار ديال ليله البارحه الاشجار تغسلوا شويه، الغابه ديال الشلالات ريحه التراب عطات اجواء زوينه ديال البيكاره، يعني ما خاش الواحد يفلسها. بانت لي شويه شميشه وانا نخرج، كان الجو شويه بحال مظلام، ركني شويه بان شميشه، قررت نخرج باش ندير واحد الطراجي زوين. توحشنا نخرجو شي زرة ديال الزيتون، الجو زوين. رجليات ديال الحلو في الرملة طرجي زوينين هنا، الغابة ديال الشلالات و المال كاين بزاف. يطيحوا الاشجار مع البرد، تاكل ديال التربه، نجيرات التربه. بلاصه زوينه هنايا فيها الظل، يمكن عمري ما صورت لها، عمري ما جبتكم لها. بلاصة عجيبة، عمري ما جبتكم هنا. فيها الريحة ديال الورق ديال الكاليتوس بزاف، شتو واش دايرة. بلاصة زوينة، لو كان جاو نطيبو فيها الطواجن اللي كنا صغار. فيها الرملة فاشخة تزلقك، بلاصة زوينة. كيجيو لها العائلات هنا واخا شوية الدنيا خايبة، كيجيو لها العائلات تريحونا ديرو الطويجنات. بلاصة زوينة،
عرفتي هاد البلوحة هذا هو عقلي فيما كنشوفو خاصني نضربو بالحجر ونطيحو ناكل منه. عرفتي فشي نخلات هنا عندنا في هاد المنطقة كيكون حلو واه المرات كيكون حار كيشحف. دابا عرفتي دارني واحد الكشف فيا ما نسرف بالحجر قلب على شي وحدات لقيتهم طايحين ناخد منهم وندور في حيري. فيكم ولات عندنا واحد المعضلة جديدة في هاد المنطقة هي ديك القديدة ديك لاباراي اللي كيديرو الحلوف باش ميدخلش يوم بالليل ياكل فلاحة وداكشي ديال المزروعات كيديرو واحد بحال البوطة ولا ماس كربون كتبقى كل واحد العشرة دقايق ولا كدا كدير بو بحال شي خماسية بحال شي حاجة. هاد خينا دايرة لينا هنا في هاد المنطقة كتسمع شي تالين كيفاش عباد الله بلا ناس هو دارو مكايناش هنا بعيد على هنا وفلاحة ديالو كاينة هنا. ايوا سيدي وكتبات الليل كامل باق بو باق بو عباد الله كتبات بلا ناس غنديرو ويه شي شكايات هاد با خونا حيت بزاف هذا مكرفس باش بلا ناس الليل كامل تكتسمع بو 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 الغابة ديال واد المالح قاعد فوق شو هي هذيك الغابة دابا حنا راه ورا الغابة لتحت ديالها هما راه كاينة الصيدة الصيادة راه خارجين كبرية طونوبيلات مش باقي ما يتضرب هنا ولا والو. الله سمح لي بالكاميرات فيها الارم ولا داكشي ناشد الويل قدام بالطاقة الشمسية شجر ديال الماء مكرهتش نطلع الفوق الله كنت غنطيح خفت باش طلعت هاد العقبة غابة الواد المالح من الراس الراس طويلة وكبيرة من الفوق مازال باقي غادي قدام الواد لهي كاينين بلايص زوينين خضرين شعلا بلايص. هاد المنطقة كلها ملي كنكون في الدار كتبان ليا كاملة من الدار كلها. دابا ملي كنكون فوق من السطح ديال الدار كنشوف كاع هادوك المناطق اللي كنتريني فيهم بالبيكار ابتداء من هاد البوطو الاول. هاد المنطقه كامله من هنا وحنا غاديين وحنا غاديين فهاد الريوز ديال الجبال والبلاصه اللي فيها مقدوريه غاده من هنا في هاد البلاصه فيها الشجر وغادي الشوم مقابل هاد الروضه راه ديك البلاصه اللي فيها الخطوريه هي اللي كنت انا اليوم تما درت حداها وزيد لقدام بقات غادية تما حتى للغابة ديال واد المال ما يبانش منها. هاد البلايص كلهم كاع درت فيهم بالبيكالا وخليت فيهم حتى بلاصة شو شحال ومن ورا هادشي كامل كاع درت كانت تقريبا كاع الطرقه اللي كيديو لشي بلايص خرجوا ما يكونش فيهم بلايص يوم يعني منازل ديال العائلات اراضي في السياج كلهم درت فيهم. علاش دابا ملي كنكون فوق من الدار كنبقى نشوف هاد البلايص والبلاصه اللي توحشتها كادي كنمشي نعاود نزورها كنعاود تريني فيها بالبيكالا ونصور فيها. هاد المناطق كلهم درتهم اقوى قاصحه واه قلبي ولا كيضرب قد ما كنطلع كتزيد تقصاح قد ما كتولي تبان المنطقه من الفوق واعر الديكور واعر ما عرفتش فوق واش كاين الطريق لا بقيت غادي ولا لا ماشي مقاطع طالع
في الاخر ما لقاش الطريق. واو أشارة العجيبة كتسمك الدنيا الصوت ديالها. الجولة مظلامة، هاد السحابة غطات الشمس، كيولي كلشي مظلم. الجو واعر هاد البلاصة، التراب اللون ديالو كيتبدل من بلاصة لبلاصة، مرة الحمري مرة التيرس مرة بياضة مرة شي واحد كحل، كلشي كيتبدل. الدنيا كاع مرونة خناشية و تلوث، هادو كتخسر البلاصة، كلشي خرج عليه. هنا كاين الفلاح، خرشف، كرعاس، كهوي، الدنيا زوينة تاني هنا. ولا عقلة كبيرة وخرجاتها مني. مطلعش من التحت، شوف نخلي الغابة الخضورية. هاد البلايص هنا بحال الجنان، هنا تم الزيتون والكرام، شحال صيدنا هنا، كنا مخارطين بحال الجمعية. سابق ما عنديش الكوبرو، باقي ما كنصورش. الجبل فوق مزروع الفوق في البلاد، البصلة، الدنجال، كنا ديما كنقتلو الحلوف هنا، كلقاو غيدخل الناس ياكلهم محاصيل، هذا ما كاين. المهم الدنيا زوينة هنا. Thank you.
بداو كيتغيروا المعالم ديال هاد البلاصه هادي، كانت كلها هنا غير خضوريه، شوك واشجار والوديز. كنا كنصيدوا هنا، كندير البيكالا في الطرقان كاملين ديال هنا الفوق لتحت في الجبل وسط الجبل، كندير هاد البيس كاملين. دابا بداو تغييرات على هاد المنطقه هادي، مكبدل النفايات ديال الاحجار، الناس اللي شراو الاراضي كيجيبوا الحجر كيكبوا هنا، هاد الله يصوني يعمروهم، كيدير فيهم فلاحه، كيدير فيهم سكنات، كاين اللي ما عرفش شنو باغي يدير. المهم ما بقاش الدنيا كيف ما كانت، ولا هادشي كامل بدا كيتباع هادشي هنا، ولاو كيعمروا الناس بزاف، مبقاش داكشي كيما كان. كانوا هنا غير السكان الاصليين ديال المنطقه والبلادات، الفلاحه والطبيعه. داكشي كيعمر بالازبال، كيعمر بالحجر، الناس باغا تجي تبني هنا، باغا تعمر. تبدلات هاد البلاصه بزاف، مبقاش كيما كانت. الجبل قداش عرفتي هادشي؟ هذا مكاين شي جبل هنا ما طلعتوش، هذا طلعتو من هنا حتى الراس، ديتو طول وعرض وجبتو طول وعرض وما عرفتش شنو، شي حاجه من غير الطول والعرض ما عرفت. طلعتو حتى الفوق كامل وجريت فيه كامل، شجره بشجره كيما كتشوف. هادو هنا ملي كنا كنجيو للصيد، كانت هنا واحد الجمعيه وكان الحجل، كنت كنجري كامل هادشي اللي كتشوفو هنا. كنبداو مع 4 الصباح، كندخلو نفطرو نصليو الفجار وداك الشيء، كنديرو الديبار، هادشي كامل كنجريو هنا شجره بشجره، حتى كنطيرو الحجاج، خرجو الارنب الصيده، كنمشيو للدار محوطين. كنا دازت ايام زوينه هنايا صراحه، شي حوايج ما بقاوش يتعاودو. هذا مكان شوف الدنيا زوينه هنا، باقا خضراء، مازالت خضار مع وقت الشتا. هنايا جات الدنيا كي دايره، كل خضوري عيلتي كامل هنا جريتو طول وعرض. كنجيو الصباح ما كنمشيو حتى العشيه، من الديبار ديال هاد البلاصه حتى البلاصه من بديت قبل ما دخلت مشيت الغاب، كلها كنديوها نجيبوها. يكونوا 5 مكاحل ولا 6 على حساب الناس اللي معانا، كنمشيو كنخرجوا الصباح بكري وكنمشيو للصيدة، كنجيو حتى العشية نتغداو هنا، كلشي هنا كيدوز النهار زوين. باقا الناس كدير فلاحة هنايا مزيان، هو دخل بنادم هنا البراني بدا كيشري هنا في الاراضي، كيدور كرياج السلك وكيدير شي حوايج ديالو، يعني كاين اللي كيدير فلاحه، كاين اللي كيدير شي حاجه، كاين اللي باغي يسكن. الدنيا كتعمر، كانت خاوي هنا. ما كتشوفو معايا خرشف، خرشف دين مجدب هنا راه زوين وواعر، الحراق الحارة كيصوم من ديك الفلفلة الحارة. كاين الفلاحة هنا تقريبا للواد، خرشف راه وقت البرد كيولي زوين في الطويجين في الحيمات. يا سلام، كما قلت لكم هنا الدنيا عامرات، كاين الناس اللي شريات هنا، كاين اللي دارو شي حوايج. كيبان لكم هي راه خرجنا من دوك الادغال، من دوك العجائب السبع، خلينا دوك الجبال وداك الشيء، خرجنا هنا قراب الشانطي.
كاين الواد ديز من تحت كاين الماء، غنهبط شويه نطلع الماء ديال الواد. شتني انا كيفاش دايره، خضره واعره ديك الدار قديمه من هاد النصارى. الدنيا زوينه يعني. الجبل قهوة حدانا ولازم حي هاد اللي في شلالات، كل السبت الحد كيديروا أغاني الشعبية. ما علينا، كاينش محسن من الهدوء. شي وقت كيدير كلشي بالاغاني، ما كاين الاغاني الاغاني الاغاني. الناس مخليه على هاد الصقيل و الكاونتر الطبيعي، وجاي تصنت لهاد الصداع الراس، هاد المواعن كيغرقو فيهم قراو قراو قرقلاو قرقلاو. علاه هادي الغابة دا شتي لي علاش؟ الكاليبتوس زوين هنا. قهوة فالي جور مسائي دسر خارج بحي حق. حضرنا اليوم شفنا بزاف البلايص، كاع الطبيعة دزنا عليها. إن شاء الله إلي غتخدر الدنيا غتولي مناظر فراق، ديكور فار زوين. شفنا هادشي هدا، هدا مكان